يلا. يلا، اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحريه على الشارع مقابل من؟ قابل الكفيل. اليوم شنو عمو؟ اليوم احد. والصلاة على محمد وال محمد. مي الذهب ثلاث قطع، هاي 150 في ثلاث قطع، يعني تصير 4.5 متر، جنطه وياها كامله. شلونها؟ تجنن مو؟ جنن. تعال شوفوا الالوان مالتها. هي الصلاة على محمد وال محمد. ماروني، جوزي، رصاصي، كميات خير من الله وبركه. ابو علي. باع عمي، باع، باع الالوان، باع الالوان، باع الالوان. شوف، باع العسلي، هي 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 هي، باع البيجي، اويلا اويلا، لا مو اويلا، على الالوان. باع الوردي، تعطي الوان، تعال علاوي، تعال الوان على كيفك، لا توازن. النيلي. نيل. ثلاث قطع، مو قطعه واحده. البيجي مالته ثلاث طرحات بالبيجي، باع اربع طرحات صارن. هذا همين ماروني، طرحتين، جيب رصاصي، كل الالوان موجوده. طبعا هذا احلى لون، تركوازي. تركواز. مو صح؟ وسعرها بس يمي بسعر قلاص المي. كل العالم دا يبيع ب 30 و 35، بس يمي وبس اليوم ب 20,000. شلوني؟ بطل العالم. بلاش لو مو بلاش؟ بلاش. عمو، بيش؟ 20,000. ب 20,000. باع النيليه، تخبل، باع باع باع، ثلاث قطع. ذهبي. مي الذهب يصيحوا لها، وياها تول بالنص، يعني هيك تجي باعيه نفس هاي مي الذهب، قطعتين بنصها تول، وبيش؟ 20,000. عنواننا ضماننا بغداد، الحريه، شارع عرض، مقام من؟ قابل الكفيل. قطعي.